ما تصبرنيش بوعود وكلام معزول وعهود ما تصبرنيش بوعود وكلام معزول وعهود أنا يا ما صبرت زمان زمان على نار وعذاب وهي غلطة ومش هتعود ولو ان الشوق موجود وحنيني اليه موجود اهي غلطة ومش هتعود ولو ان الشوق موجود وحنيني اليه موجود اهي غلطة ومش هتعود ولو ان الشوق موجود وحنيني اليه موجود انما لسه فرحتوش لسه فرحتوش لسه فرحتوش يا حبيبي خلصت الصبر معاك وبأملي بقى
Pausa, men vi har Bilal Irshad fra Palestine, Lars Bukuyan, Danmark, Mustafa Abdel Nabi fra Egypten, Taha Said, Egypten på cello, Martin Krogh, Danmark, og Hani Sawa fra Egypten. Og vi vil holde en lille pause, og vi kommer tilbage til jer.